مساء النور للجميع، ان شاء الله تكونوا بالف خير والف صحة جيدة. ميرسي كثير على كل التواصل الجميل، التعليقات الجميلة ورسائل الاطمئنان. الحمد لله انا منيحة، ان شاء الله انتم كمان تكونوا بالف خير. برج الثور، شو عم بيصير معكم بالشهر ال11 من السنة، الشهر ما قبل الأخير من ناحية المال. الوضع المالي ثور هذا الشهر جيد جدا، تغييرات كثيرة إيجابية، حصول على بعض الأموال ربما، أو تسكير بعض المصادر اللي كانت تعطيكم خسارة. رح تحاولوا تغيروا كل هذه الأمور. بدكم تنتبهوا من الأشخاص اللي غشوكم أو خدعوكم أو استغلوكم في الفترات السابقة. صار لازم تاخدوا بعض المواقف القوية لحتى تحاربوا هذا النوع من الطمع أو الفساد، شو ما كانت الكلمة أو الاصطلاح. بالنسبة للصحة ثور الأمور جيدة، وضعكم لا بأس فيه، تغييرات كتيرة إيجابية، تحسن على سبيل الصحة. البعض منكم بس اللي عنده المال صحته بتتأثر، وهذا شيء طبيعي. البعض الآخر بحاجة إلى تقوية الثقة بالنفس، ويحاول أيضا ينتبه على الطعام والشراب والتخفيف. ممكن عمل الرياضة بيساعده هذا الشهر. في الحب والعاطفة تغييرات كتيرة ربما لا تكون كتير إيجابية، ولكن علاقة حب جديدة قد تأتي للبعض منكم، وتحاول هالعلاقة أو هذا الإنسان اللي حيدخل أو الإنسان اللي حيدخلوا حياتكم ينقلوكم إلى مرحلة إيجابية وجيدة فيها تغييرات جيدة للمستقبل قد تؤدي إلى زواج، خصوصا أن العلاقات الماضية عند البعض منكم كانت الفشل هو عنوانها، والآن أصبحتم في تغيير إلى دورة حياة جديدة. بالتوفيق. العمل عند الثور، الأشخاص اللي عم يبحثوا على عمل الوضع جيد، ممكن تلاقوا شغل إذا ركزتوا. أما الأشخاص اللي قاعدين بالبيت ما حابين يغيروا أو تركوا أعمالهم، فبعض منهم عم يواجه مشكلة أو معركة الثقة بالنفس والثبات أو اتجاه، تحديد الاتجاه، بأي طريق بدي أروح، شو بدي أعمل، شو نوع العمل اللي بدي أعمله، شو الاختصاص اللي بدي أسويه. أنتم بحاجة إلى مخطط أو دراسة لحتى تقدروا تكونوا بشكل أفضل. دراسة ثور، هناك عدم تركيز على الدرس، تشتت، ضياع للبعض منكم. فئة منكم إما ما نجحت بامتحان أو خسرت بعض العلامات. أنتم بحاجة للتركيز على هذا الموضوع ومحاولة إعادة نظر أو رؤية للدرس لحتى تقدروا تنجحوا وتتغير الأمور إلى مصلحة الثور. اللي بده قراءة خاصة بيقدر يلاقي لي على www.mjtarot.com للقراءات الخاصة. الأبراج الشهرية صحيح منا طويلة، ولكن هي تغطية شاملة قصيرة لتعطيكم فكرة شو عم بيصير بحياتنا، ولكن هي ليست كل المعلومات. ثور بهالفترة عندكم تخطيط، تعب، نوع من الاستثمار، التركيز بحياتكم. لازم تغيروا أسلوب الحياة، طريقة التعامل مع الناس. هذه هي النصيحة لإلكم هيدا الشهر. أرقامكم هيدا الشهر 8، 4، 11، 15، 18 و7. أما ألوانكم فهي الأخضر، الأبيض، البني والبيج والبرتقالي. بالتوفيق لبرج الثور.